السلام عليكم المشاهدين ديالي خارج الوطن، داخل الوطن، بنياتي وليداتي. نشارك معكم اليوم بنتي دايرة السبوع والده، ونشارك معكم عرض على جاراتها وعلى صحاباتها. ايوا حنا كنبعثو الطياب، كنبعثو لاختها، طيباتو لاختها الطياب، غتجيبو لها طايب معاها. حنا كنوجدو في هادشي ونشاركو معكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. انا مصايبه دابا الصينية للبنات المغربيات، قالت بغاو اتاي مغربي، والاخرينات كل واش باغي، شي باغي قهوة، شي باغي اتاي ديالهم. هادو السوريات التركيات، هادو نوجدوهم المغربيات ديالنا. وان شاء الله كنتمناو لكم تعاونونا بواحد like و abonner، تبداو تشاركوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخر. الطياب غاجي طايب، وان شاء الله ملي نقدموا داكشي غتشاركوا معنا بالصحة والسلامة. والله يرضي عليكم بناتي، عاونوا امكم رشيده بواحد like و abonner. السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اش اخباركم؟ الصراحة الفجر عندنا دابا، يعني خاصني نقول لكم صباح الخير. انا البنات عندنا واحد العراضه صغيرة، اختي عرض على صحاباتها ولدات وبغات تعرض عليهم. المهم انا فايقه مع الفجر، طيبت هاد ثلاث الدجاجات هادو الفريرجات، وهاد الدغميره كطيب. وان شاء الله نشارك معكم كلشي داكشي اللي غنصايبو، واخا مشاركتش معكم الترقاد وداكشي، عندي البنية صغيرة وما كيقدناش الوقت، اسمحوا لي وصافي. نتوما البنات الصباح شاركت معكم الدجاج غير الطياب ديالو، طيبته مع الفجر، والسلطة بريستيج انا درتها هنايا عند اختي افجر الداره، دايرة واحد الحفيله صغيرة لبنتها عاد على صحاباتها. المهم انا جبت كلشي مصايب عندي من الدار من لهيها، كتشوفوا les pâtes، جبت السوبيرات ديالي كلهم، العلب ديالي جبتهم معايا، ولي قلت هادشي هو هذا. نتمنى تعجبكم سلطة بريستيج هي هذه، بالصحة والراحة، تربى بنيتها ان شاء الله في عزها. ما تنساوش خاصكم واحد like و abonner، يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله. هانتوما البنات لمسات الاخيرة ديال السلطة ديال الجرده، الصراحة ما شاركتش معاكم، ما عنديش الوقت، وصايبتها عند اختي هنايا في ارجيلار. مرحبا بكم مغربيات تركيات سوريات، مرحبا بكم. السلطة تبارك الله على اختي خديجة، الناس هاد السلطة مصوبه اختي خديجة، سلطة الجردة ياك؟ سلطة jardinière، سلطة معايا هاد الشلاضه والله الا كتشهي، مبقيتش قادرة نصبر، فما كندخل كناخذ منها شوية. انا مزوينات الله يعطيك الصحة. البنات شوفوا معايا هاد الدغميره والله الا كتشهي، تبارك الله عليك اختي، والله الا الدغميره على مزيناتها، شميت ريحتها من تحت الدار، اللي كيطلع كيشم ريحتها، الله يعطيك الصحة يا ربي.